ببيان ما الباعث على اختيار هذه المنظومة البديعة في العلوم 14، وهو أننا في زمن ولله الحمد أقبل فيه كثير من المسلمين على طلب العلم محبة وغيرة وتشبها بالكرام وبأهل الفلاح، ولكن للأسف الشديد كثير من الناس غاب عنهم المسلك الصحيح لطلب العلم، وهو الأخذ مشافهة عن المشايخ الذين أخذوه مشافهة عن مشايخهم، وهكذا بالسند المتصل إلى مولانا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فهذا العلم لا يؤخذ من الورق، هذا علم الشريعة على وجه الخصوص، بل وغيره من العلوم الكونية والدنيوية والجريدية لا تؤخذ من القراءة في الورق، وإنما تؤخذ سماعا عن أهل العلم كما سمعوه عن أشياخهم، وهكذا إلى مولانا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وهو عن سيدنا جبرائيل عليه الصلاة والسلام، وهو عن رب العزة، فهو علم مسند مسلسل. فلما رأيت كثيرا من الناس اهتبلوا بطلب العلم وحبه، لكنهم سلكوا مسالك غير صحيحة في تحصيله، وهي مسالك أهل الكسل وأهل الدعوى، وهي الاقتصار على القراءة في الكتب، فجاء علمهم مقلوبا، فجاء علمهم غير صحيح، فخرجوا بعلم مشوه. فكان لزاما على المهتم بهذا الفن والمهتم بهذا العلم الذي هو علم يقرب إلى الله ويعرف بالله أن يسلك المسلك الصحيح الذي سلكه السابقون، والذي ينبغي أن يبقى عليه الآخرون واللاحقون إلى قيام الساعة، وهو الإسناد، وهو السلسلة في طلب العلم، وهو السماع من أهل العلم، وهو اعتماد فهوم ومنهج أهل العلم في التحصيل. اليوم في زمننا هذا أيها الأحبة في الله كثير من الناس يتكلمون في العلم ولكنهم لا يحسنون تحصيله، وسادتنا قيدوا هذا بالتحصيل من المشايخ كما قررنا. فلذلك اخترت هذا النظم الذي هو منهج الدراية في نظم النقاية. الأصل هو النقاية، أي نقاية العلوم للإمام الحبر الهمام شيخ الإسلام ومجدد عصره سيدي جلال الدين عبد الرحمن السيوطي رحمه الله، المتوفى سنة 11 و900. وهذا الإمام ممن يفتخر به على الأمم كلها، حتى قيل بأنه في الإسلام رجلان يصح أن يفتخر بهما المسلمون على غيرهم من أهل الأمم، وهو أبو حامد الغزالي وجلال الدين السيوطي رضي الله تعالى عنهم وعن أئمة الإسلام أجمعين.